إلى الوطن الغالي سوريا، إلى الشعب السوري الحر الأعزل، إلى من رفعوا راية النصر أو الشهادة، إلى كل سوري أبي نهدي هذه الأغنية. أيها الأسد، أيها الأسد، يا من وضعوك ربا وقالوا فرد صمد، نحن شعب سوريا البلد جعلناها سلمية إلى الأبد. اجعلها في أذنك خرزة وفي رقبتك حبلا من مسد. الله اسمع يا بشار، انت والام الاسدية، قصة شعب بده حقه، هي هي كل القضية. مهما تعبوا الزنزانات، مهما تملوا المعتقلات، قلنا رب آية بكتاب وعبادة عوني ورح تنالوا الحرية. كان في اطفال عم يكتبوا على الحيطان حرية كرامة. ارحل يا بشار، كبروهم جراثيم، كبروهم مندسين، والحقيقة نحن وهن فرحانين لانه رددوها قالوها وفخروا فيها هالثوار، صاروا مسلحين صاروا ارهابيين، هن كلمة اسمعوها منا وعرفوا انه نحن الشعب السوري، نحن الشعب السوري. نحن ناس كنا اخوة، بينا حب وفينا نخوة، وبلحظة صرنا بغفوة، اجوا اصحاب العقول الرخوة، بشار والاعلام ماهر والاجرام، بوطي داعي الاسلام، هو وزميله حسوا من قلهم.